لميت المهر ولا باقي؟ شنو المهر؟ هاي كامل يعني. انا بالبيت بس انا هذاك الكلب، شوفي تكرمين حاج سامع. هذا احسن من البشر. لا، يعني الكلب احسن من عندي. اذا الكلب احسن من عندي. والله الكلب انه احسن من بعض شو اسمه. عبالك قلت الكلب احسن من عندك، قلت لك الكلب باللحى. هذا الاحكام. انت عندك البلزات اللي هنا جو محترق بيهن. اي والله. وعد انت صدق لسه ما متزوجة عليش؟ داري ما في شو اسمه، ما في احد طالب وجهي. يعني انت ما حد جاي خاطبك؟ لا.